سبقتها بالزغريته، سبقتها وانا ماشي فرحانه. راه اليوم عندي حفله، نهار كبير، نهار مضخم، نهار غزال، واحد الفرحة لا توصف. لا دايرة حفلة مع مخي، ناشطة انا وراسي. اليوم الحمد لله la page ديالي ولات فيها الشارة الزرقاء، ما تيقاش. عرفتوا مني وصلني داك ال message كيقول لي مبروك عليك راه ولات عندك الشارة الزرقاء، وانا تندخل الانستغرام كندير هكا، واش هادي page ديالي؟ واش انا ولات عندي الشارة الزرقاء؟ اش هادشي؟ عرفتوا هادشي اللي ما خلانيش نستوعب. لا لا، خصني نتيق راسي، خصني نفتخر براسي وبالقدرات ديالي، لان انستغرام واعترف بيا شخصيا داخل الوطن وخارج الوطن. عرفتي شنو هي دابا؟ عرفتي دابا غتزاد فيا نغزه، سمحوا لي غنولي شوية داسره، ولكن جات وقيته او ما بغيتش نتضر. ديما كنقول بقاي في سباقتك، ولكن دابا عرفتي شنو هي دابا؟ دايرة حاجة نتوما غتبان لكم ماشي شي حاجه، ولكن انا بالنسبة ليا على ما داز عليا وشنو دوزت في هاد الانستغرام ومن دزت، كانت كتبان ليا من الحوايج الصعابين اللي انا نقدر نوصل لها. مني وصلت لها هذه، كلشي ممكن في الحياه، حتى حاجة ما مستحيلة، حتى حاجة ما ممكن. كل مرة في الحياة كنزيد نعيش، كنزيد نكتشف ان حتى حاجة ما صعيبه، واي حاجة نقدروا نوصلوا لها.